وانتي واقفه عند الجزار بتشتري اللحمه وتلاقي حد تاني بيشتري العظم عشان يسلقه ويطلع عليه شوربه وتقولي عليه ده غلبان بياخد العظم وانا باخد اللحمه. لا حضرتك انت اللي غلبانه مش هو، لان هو بياخد كل الكولاجين اللي موجود وبيسيب لك انت اللحمه. اول حاجه عشان نعمل شوربه صح، الشوربه يا جماعه بتطلع من العظم مش من اللحمه. يعني واحنا بنشتري اللحمه لازم نجيب من عند الجزار بيقولوا عليها ماسوره او بيقولوا عليها عظم، وبيقطعوا لك كده اجزاء تاخديها مع اللحمه عشان تطلعي شوربه مظبوطه. الجزء اللي انا ماسكاه ده اللي موجود جوه العظم، وده اسمه نخاع، وهو الكولاجين المظبوط اللي مهما نشتري كولاجين بكام من الصيدليه مش هيطلع ابدا زي الكولاجين الطبيعي. هننتقل بقى للحمه. اللحمه يا جماعه ما بتتغسلش لان ما بيكونش فيها دم، الدم بنتخلص منه مجرد ما الذبيحه بتتذبح بيطلع كل الدم اللي موجود فيها، ولما بنغسلها بتفقد كتير جدا من القيمه الغذائيه الموجود فيها، فيستحسن ان احنا ما نغسلهاش. هنسيبها بقى على نار هاديه لمده ساعه او ساعه ونص على حسب اللحمه